السلام لك يا أبي القديس الأنبا أنطونيوس، لأنك سمعت قول الإنجيل لا تهتم للغد فإن الغد يهتم بشأنه. أودعت أختك زيرا للعزارة ومضيت إلى البرية حاملا الصليب بأمانة خلف سيدك الذي أحببته نفسك. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس الذي شاع ذكرك الطاهر في كل أقطار مسكونة. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، يا من سحقت الشياطين بقوة صلاتك وباتباعك الحقاني. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، يا من صبر على محاربات الشياطين الكثيرة له وإيذائهم إياه، وكان يغلبهم بقوة السيد المسيح له المجد. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، يا أيها المجاهد القوي الذي غلب الشيطان وكل طغماته، طوباك يا أبي القديس ومنك تؤخذ الطوبة. السلام لك يا أبي القديس الأنبا أنطونيوس الممتلئ من كل نعمة. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، يا من أضاءت المسكونة، يا من أضاءت المسكونة بتعليمك الروحية. السلام لك يا أبي القديس البار الأنبا أنطونيوس، كوكب البرية الشرقية وتاج الرهبنة وأب الرهبنة ومؤسس الرهبنة وأبنى جامع الأذيرة والبراري. سلام لك يا أبي القديس البار الأنبا أنطونيوس الذي صار مينا أو خلاصا لجميع الرهبان. السلام لك يا أبي القديس الأنبا أنطونيوس، يا من زهوت مثل النخلة ونموت مثل أرز لبنان النابت في بيت الرب يسوع المسيح. السلام لك يا أبانا القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، لأنك استحققت أن تحضر نياحة القديس العظيم الأنبا بولا أول السواح، وكفنت جسده الطاهر بالحلة التي للبابا أثناسيوس بعد أن أخذت ثوبه الليف وصليت عليها ودفنته. السلام السلام لك يا أبي القديس الأنبا أنطونيوس السراج المنير اللابس الروح أب جميع الرهبان. السلام لك يا أبي القديس الأنبا أنطونيوس، يا من صرت ميناء وخلاصا للوصول للحياة الأبدية. القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، يا من بعدت عن القنية الأرضية أحببت الطهارة الملائكية وسكنت البرية مثل أسد جبار أمام هجمات الشياطين الأشرار. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس الذي أحب الرب واشتاق إليه في زمان مبكر منذ صغره، رافضا مجد العالم وكل ما فيه، قائلا مع المرتل داود: يا الله إلهي إليك أبكر نفسي، عطشت إليك لكي يزهو لك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء.
لأرى قوتك ومجدك، التحفت نفسي وراءك ويمينك عضدتني. السلام لك يا أبي القديس الأنبا أنطونيوس، يا من صرت حبيبا لسيدنا يسوع المسيح له المجد، صديقا للملائكة، نبيا في جيلك، واضعا لناموس الفضيلة، ميناء وخلاصا لنفوس كثيرة، أرجعتهم إلى الرب ومجاهدا غير مغلوب أمام الأرواح الخبيثة. السلام لك يا أبي القديس الأنبا أنطونيوس، الذي أقمع جسده في الفضيلة حتى سكنه الروح القدس، وأكمل جهاده الحسن في 22 من شهر طوبى المبارك. السلام لك يا أبي القديس الأنبا أنطونيوس، يا من حضر في وقت نياحتك المقدسة سيدنا يسوع المسيح له المجد وملائكته والأنبياء والرسل والشهداء والقديسين، ليزفوا نفسك الطوباوية في موكب عظيم إلى مواضع الراحة والنياح في فردوس النعيم. اسمك عظيم في كل كورة مصر وكل بلاد المسكونة يا أبانا القديس العظيم الأنبا أنطونيوس. السلام لجسدك الطاهر الذي نبع منه الشفاء لأمراض نفوسنا وأجسادنا وأرواحنا. السلام لقبرك الممتلئ نعمة. حقا بالحقيقة حرك قلبي ذكرك المكرم يا أبانا القديس العظيم الأنبا أنطونيوس. القديس العظيم الأنبا أنطونيوس أمام الرب ليعيننا كما أعانك، ويكمل جهادنا بسلام بصلواتك، ويغفر لنا خطايانا بطلباتك، ويجمعنا معك بغير افتراق في أورشليم الجديدة.